انسه حبيبتي، وينك؟ شو تاخرتي بالحمام؟ ممكن تتفضلين؟ اسفين ست طيبة، اخرناك. ست ريتا نعتذر منك، بس ست طيبة عندها موعد مهم ويا حبيبها ولازم نجهزها والبنات كلهم يشتغلوها، فممكن تنتظرينا جوا؟ هاي شنو؟ يلا روح غير ملابسك، الزبونة تنتظرك. صغير.